أريد أن أبشرك، الغرباء يئنون تحت ثقل ضرباتنا. ضرباتكم يا عباد؟ هل تعرف من يقاومهم؟ من يضعف شوكتهم؟ إنه سيف، سيف ابن الصافي الذي كنت تحب. وهل تعرف من هو قائد ثورتهم؟ سيف. إنها شمس، ابنتي شمس يا مولاي. ألا يثلج صدرك كل هذا؟ ألا تصفح عني بعد أن عرفت أن الأمور ستعود إلى نصابها؟ أنا سعيد بك يا عباد، أنا سعيد بك. إنك تقترب مني، بت تشبهني أنا والصافي. لأن دماءنا واحدة يا مولاي، دماءنا واحدة، وإن عكرها ضعفي وخيانتي. لم تعد خائنا يا عباد، ولم تعد ضعيفا. إن الصافي يولد من جديد. شيء آخر أريد أن أقوله لك، إن كان النصر لنا، وسيكون، فستكون شمس عروسا لسيف. يسعدني أن يغمر الضياء بلادنا. إن بلادنا بلاد النور يا عباد، ويجب أن يظل النور ساطعا فيها. مد يدك لهم يا عباد، وليتك تمدها والسيف فيها.
هي ذي مدينة النور، وإنها المدينة التي وعدنا بها.